السيوف والظل أرض لذيذة عن صروف الليالي. أحب ظني أكحل العين يفال يشفيك شوفه من أريام الرمالي، واشقر طويل المعنق يشرح البال له كل ما حل الهدك باب فالي في صحصح القفرة فيها يلمع اللال، وفي خايع ما فيه غير الغزالي هناك تتجدد معاني وآمالي وارد خالي من همومي وسالي.